علينا حسابهم. الله. سمع الله لمن حمده. الله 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 الله. ارفع يا اسكت يا بابا، اسكت يا حبيبي. اسكت والله ما ينفع. ما انت ما تعرفش، انت لو تعرف انت واقف قدام مين مش هتعمل كده. انت لو تعرف ان انت واقف قدام ربنا عز وجل مش هتعمل كده. انت ما تعرفش يا حبيبي ومستوعب بالموضوع وقاعد تهزر وتضحك انت وصاحبك وكانكم طالعين في خروجه. يعني مش هقول لك جواك مش بتصلي وبراك بتصلي، لا ده ظاهريا وخارجيا مش بتصلي. محدش علمك يعني ايه تصلي ولا ازاي تقف قدام ربنا عز وجل. انت لو كنت واقف قدام امين شرطه جه قال لك انت بتعكس دي ليه ولا انت بتعمل كده ليه ولا بتشرب ايه، واقف كده انتباه لامين الشرطه اللي واقف يقول لك انت بتعكس دي ولا بتعمل دي. انت مش مدرك انت وصاحبك اللي انتوا الاثنين واقفين قدام ربنا مش مدركين. اكيد انتوا بيجي لكم ظروف كل شهر. وعايز اقول لك حاجه، الرجاله مش بيقفوا كده، الرجاله مش بيلبسوا كده، الرجاله مش بيتعاملوا كده، الرجاله مش بيحلقوا كده. بلاش تصلوا. اما تعرف الاول انت واقف قدام مين بروح صلي. وكويس اللي الناس عرفتكم وعرفت شكلكم. افرحوا بقى بالترند.